أن تختصر حياة بكلمات فمن سابع المستحيلات، أما أن تضيء بضع شموع أنارت في حياة إنسان فتعتمد على سيرة ومسيرة من ستضاء شموعه. لياس جوزيف طعمسكاف. لم يضئ شمعته 67 قبل يوم واحد من انتهاء انتظارها، وضعها في حال انتظار ومضى. رحل وقد اعتصره الألم دون أن يسلبه الابتسامة الساحرة. ابتسامة رافقت طفولته وحولت مآسي الغربة فيها إلى آمال وأحلام، ليعود عند بلوغه 16 إلى حضن الوالد المتربع على عرش القلوب قائدا، ليتتلمذ في الزحلنة إن من الوالد أو في الثانوية الإنجيلية مع رفاقه من الزحليين، لينتقل بعدها إلى الكلية الوطنية في شويفات وليصبح مهندسا زراعيا بعد تخرجه من الجامعة الأمريكية. واكب زحلة مع الوالد متابعا لحظاتها الصعبة والحروب التي شنت عليها والتي غيرت ديموغرافيتها السياسية والتي توج مآسيها غياب نجمها السياسي والاجتماعي في آن جوزيف طعمسكاف، لتلقى على كتفيه العباءة في زمن تحكمت فيه الوصاية وبنت حوله الأسوار والعوائق. ما زاد من التفاف الزحليين حوله ممثلا للبيت الصامد في وجه الأعاصير والأهواء، ليتربع نائبا ورئيس كتلة بعد عام واحد من وفاة والده. وظلت ابتسامته الحربة التي اخترق بها كل الحواجز، كتلك التي أحاقت به يوم دخل زحلة مع عروسه عام 95، وقد أبى مؤيدوه إلا دخولا حاشدا أثار حفيظة الخصوم وأنبأهم بجماهيرية هذا الباسم المتزنر بالإيجابية، مفجرا الحقد بطيبته وطبيعيته. وظل المهندس الشاب نائبا وممثلا لذحلته لأربع دورات انتخابية خاض فيها ما لم يخضه سواه، خصوم وحلفاء تناوبوا عليه، حروب وكتل وضغوط وترهيب وإقصاء، إلا أن حليفه الأول لم يفارقه في كل الصعاب. ابتسامته التي يطل خلفها وجه طيب يدخله إلى العمق دون استئذان. وفي تجواله وزيرا لعدة مرات بين الصناعة والزراعة، ظل ليسكاف وفيا لزحلته متابعا لتفاصيلها حتى الرمق الأخير. الياس جوزيف طعمسكاف حاز ألقابا عدة يتنازع عليها موالوه ومعارضوه، إلا أن الجميع ودون استثناء يتفقون على لقب الآدمي. والآدمي لقب يعتبر فريدا لبل نادرا بين السياسيين
الذين يتفق الكل أيضا على فساد أكثرهم. وهذا الآدمي والد وزوج من الطراز الرفيع، أحاط بعائلته ورعى نشأتها بحنان يتلمسه الناظر إليه، محدثا ولداه وزوجته، والحنان يغمره من الجبهة الشهيرة إلى أخمص القدمين. وخطيب أتقن من العربية طيبتها وروحها، فأقنع وتواصل وحمس واستنهض بعفوية نادرة وصدق لم يتقنه جهابزة المنابر من أقرانه. إنه أنا معكم لآخر نهار بحياتي. حمل الأكاليل تكريما لمن رآهم حراس الشرف والأرض والعرض. شد على يد الشبان والشابات وحفزهم، لأنهم عماد زحلة وبناة مستقبلها. حضر الأحزان والأفراح أكثر من الواجبات، ما أرهق بنيته وأوهنها، كأنه ضاق ذرعا من جسمه الذي تملكه الخبث والألم حتى الثمالة. ويمضي اليوم، يمضي اليوم مع حليفه الأول، يمضي باسما متعاليا. هذا الآدمي الذي وإن بكر إلا أنه عاش الكثير في القليل. فامضي بسلام وفخر، فهذه المجالس التي انتخبك محبوك إليها لا تليق بمثلك. امضي بسلام إلى حيث لا ألم ولا أسوار ولا عوائق ولا شيء، لا شيء سوى ابتسام. ولا تنسى زحلي وانت شفيعة، لا تنسى تسلم على المعلم وعلى كل الكبار المضوا. وزحلي الحزيني، زحلي الحزيني من حزنها بتعمل فرح وبتطل من خلف الأمل، بتطل من خلف الأمل، طلت بطل، طلت خيول مزينة بسحر الغزل. ولما بطل بغيب بزيد عتم الكون وبشعش علوان السما مثل الإجاهن لون. يا نجمنا الله معك، زحلي بوابة تودعك وعكترتها بتصير واحد بالحزن، لما الحزن بيكون مفتاحه معك. ويا نجمنا الله معك.